راه الكاتب العام قال لكم كل شيء. اش غادي نقول لكم؟ خصوص يعني كيف داز، كيف مر الاجواء ديال الجمع العام؟ الاجواء ديال الجمع العام ديال الرجاء الرياضي تمر كدائما اجواء فيها نوع ديال التدافع، نوع ديال النقاش الجاد اللي ديال الرجاء. الرجاء فيها النقاشات، نقاشات حادة، والاخر الرجاء هي اللي كتربح. في الاخر الرجاء اللي كتربح. ما كانش النقل مباشر، ولكن راه عندكم التقارير الماليه. كاينه مشاكل ماليه، كاين هذا، ولكن ان شاء الله بتضافر الجهود مع مؤسسة المنخرط، مع الجماهير، مع الجمعيات، مع المؤسسات العموميه، مع العصبة، مع الجامعه، مع كل شيء المتداخلين، ان شاء الله غادي يكون الخير و خصوصا في المنع، فين وصلت الجماهير الرجاء؟ راكم سمعت، خرجت المعلومة بان بقى واحد 12 مليون درهم ولا 11 مليون درهم. نتمنوا على الله ان شاء الله الرحمن الرحيم في هاد ال5 ايام اللي باقا، واخا هي ضيقه، دعيو معنا اننا يمكن. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيل بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.